الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أتقدم بالشكر الجزيل للإخوة المنظمين. هذه حملة الوفاء مع المعتقلين، والشكر كذلك موصول للشباب أطول اعتصام في تاريخ الكويت الذي تجاوز 170 يوم، فلهم كل الشكر على هذه إذا كان هناك سؤال يجب أن يطرح: لماذا في هذه الحقبة تحديدا ازداد عدد سجناء الراي؟ ليش في عهد الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح زاد عدد سجناء الراي؟ ما كنا نسمع هالكلام. في عهد الشيخ جابر، في عهد الشيخ عبد الله السالم، وبعد صباح السالم ما كان عندنا سجناء راي. هذا سؤال نطرحه ونتمنى نلقى إجابة له. والسؤال الآخر: ليش معظم مشاكلنا السياسية مرتبطة بالأمير؟ هذا سؤال يحتاج إلى إجابة. معظم مشاكلنا في الكويت السياسية في الفترة الأخيرة مرتبطة بالأمير. أول أمر انشقاق الشارع الكويتي ما بين مشارك ومقاطع بعد مرسوم أميري. ثاني أمر قضايا المعتقلين، قضايا الذات الأميرية. يعني أنا أستغرب أن الدستور يضع، ما بقول تأليف ولكن تقديس، واستخدم في غير موضعه. قضية أنك أنت الآن تحاول أن تفسر كلام المغردين، كانوا ينمون كذا وينمون كذا عشان تسجل الناس. هذه يا سمو الأمير راح تسجل بتاريخك. هذه يا سمو الأمير راح تسجل بتاريخك. الأمير راح يموت وحنا راح نموت، لكن يبقى شيء واحد: الكل راح يموت. عبد الله السالم ميت لأكثر من 40 سنة، لكن إلى هذه اللحظة الناس تذكره بالخير. إلى هذه اللحظة الناس تذكره بالخير. لذلك نطرح أسئلة مجردة تحتاج إلى إجابة. قاعد يسجنون بناتنا، والكلمة اللي تكلمت فيها مسارة إدريس هذه تعور القلب. أول سجينة كويتية، لأنه فسرنا وياها وفسروا كلامها. يا سمو الأمير، الرسول صلى الله عليه وسلم أشرف منك وأرفع منك. الرسول صلى الله عليه وسلم جاءت امرأة غامدية للرسول صلى الله عليه وسلم وقد زنت، وما طبق الرسول صلى الله عليه وسلم عليها الحد وهي زانية، مع فارق الشبه بين تهمة سارة وتهمة الغامدية. وسأل الصحابة الرسول صلى الله عليه وسلم: لماذا لم تطبق الحد على الغامدية؟ قال: حتى تضع ولدها. وجاء بعد فترة قالت: يا رسول الله طبق الحد. فقال: حتى تفطم ابنها. فكان متساهل، وهذا في حد من حدود الله، ولكنه مع امرأة. يا سمو الأمير، نعم ننزعج لأن سارة تحديدا امرأة. يا سمو الأمير، نعم ننزعج لأن فريحة الأحمد الجابر أختك تهجمت على الشعب الكويتي وضربت فريحة كبيرة من المجتمع الكويتي. يا سمو الأمير، فريحة الأحمد رفع عليها قضية، وهذه امرأة وتلك امرأة، وتم حفظ قضية فريحة الأحمد بالنيابة. فأنا أقول السلطة قضائية، ترى الدستور يقول فيه السلطات ثلاث:
السلطة التنفيذية والتشريعية والقضائية، يعني أنتم السلطة القضائية سلطة مستقلة لا تتبعون أحد. لذلك احنا عندنا فرقة ونتكلم بألم على اللي قاعد يصير مع جميع المعتقلين، لكن اللي يعور القلب سارة لأنها امرأة وعلى كلمة تسجن سنة و8 شهور. والشعب الكويتي واعي ترى، أنا سمعت واحد يقول لي كلمة قبل شوي، ترى الشعب الكويتي واعي. طلع النواب وسط الشباب، احنا نعرف واعتقد الشعب الكويتي ما تنطلي عليه هذا الكلام، يعرف تفريق الشعب وتفريق الحراك. طلع النواب وسط الشباب، ما سروكم لا باذن الله راح يسرهم ونقف معاهم وراح يطلعون باذن الله عاجلا واجلا. شنو راح يكونون؟ راح يكونون رموز الشعب الكويتي ولن نتخلى عنهم. انا في الختام حتى لا اطيل اشكر الاخوه المنظمين كذلك، واتمنى ان تستمر الفعاليات لدعم اخواننا المعتقلين، لان اقسم بالله العظيم اذا تركناهم كل يوم راح يتحمل على الغالب، كل يوم راح يجيبون 4 5 يعتقدون ان الشعب الكويتي جبان. الشعب الكويتي ما يخاف، الشعب الكويتي اذا سكت لمرحله معينه تطيب منه حتى تصلحون اخطاركم. احنا اليوم في خلل، معتقلين، انتخابات ما حد راح يشارك فيها، منو السبب؟ لذلك احنا مقاطعين ومستمرين في حراكنا الشعبي، واللي دخلنا في هذه الشرباكه القضائيه هو الفكره. كفو يا ابو بكر. مثل ما قال السيد الباباك اللي عقد استحقاق. والسلام عليكم.